السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله ودرس جديد النهاردة عن الأعداد الكسرية، جمع وطرح وضرب وقسمة الأعداد الكسرية بسهولة. هنبتدي إن احنا نشوف مسائل هنا عن الجمع والطرح والضرب بسهولة جدا، والقسمة أيضا للأعداد الكسرية. تابعوني من أول حلقة لآخرها، ورجاء مشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع. الدال على الخير كفاعله، واللي بيشوفنا لأول مرة أتمنى إن هو يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. على بركة الله نبدأ عرض الفكرة والطريق. هنا هنبتدي في البداية عن جمع الأعداد الكسرية، وهناخد معانا مسألتين. المسألة الأولى 4 ونصف زائد 5 وثلث بتساوي كام؟ هنبتدي إن احنا نركز على الأعداد الصحيحة هنا معانا. نبتدي إن احنا نكتب المسألة كالتالي، نجمعهم الأول. ال5 وال4 بيكون الناتج بتاعنا 9. جميل، يبقى أنا جمعت وخلصت من الأعداد الصحيحة. طب أصبح معايا مين؟ معايا الكسر اللي هو هنا. يبقى ال9 دي زائد كام؟ زائد النصف زائد كام؟ زائد الثلث بتساوي. خلي بالك التسعة كما هي مفيش أي مشكلة أهي. إحنا هنا ما نقدرش نجمع في حالة إن المقامات مختلفة. خدنا درس الكسور، كنا بنقدر إن إحنا نتعامل معاهم أولية زي ما إحنا شايفين أمامنا. الاتنين عدد أولي والثلاثة عدد أولي، يبقى بالتالي هنعمل إيه؟ نضربهم في بعض. هنعمل عملية ضرب عشان يكون الناتج بتاعنا كام؟ الناتج يكون بتاعنا هنا 6. فبالتالي هنا المقام هيكون 6. وابتدي خلي بالك من الخطوة دي. أعمل إيه؟ أضرب الثلاثة دي في واحد، 3 في 1 ب3، زائد الواحد في 2 ب2 أهي. يعني الخطوة دي تاني أهي، خدنا دي ضربناها فوق أهي، 3 في 1 ب3 اللي هي العدد ده، وبعد كده ضربنا الواحد في 2 ب2 العدد ده. تمام؟ نبتدي ان احنا دي عبارة عن 9 كما هي اهي، زائد كام بقى؟ خلي بالك فوق 2 و3 ادي 5، وتحت كام؟ 6. يعني العدد ده مش ممكن يتكتب كده 9 و5 أسداس بدون الزائد دي. تمام، لان ده عدد ايه؟ كسري. عدد يعني ايه عدد كسري؟ يعني يحتوي على عدد صحيح وجنبه كسر اهو، عدد صحيح وجنبه كسر. طيب ناخد واحدة تانية عشان المسألة تثبت في ذهننا أكتر. اتفقنا إن إحنا بنعمل إيه؟ بنجمع الأعداد الصحيحة مع بعض أهي. ال7 وال6 كام؟ 13 أهي، زائد كام؟ زائد معايا الكسر هنا 7 على الاتنين، زائد هنا 2 على كام؟ 2 على ال5. دي بتساوي 13 كما هي أهي، زائد المقام الجديد. اتفقنا إن إحنا هنضرب الاتنين في 5 يكون كام؟ 10. وبنفس الفكرة اللي فاتت بنضرب ال5 في 7 ونحط الناتج كام؟ 35 أهو، وبينهم زائد. ونضرب بعد كده ال2 في 2 بكام؟ ب4 ونحط الناتج هنا. يعني دي بتساوي ال13 أهي كما هي، زائد اجمع لي البسط مع هنا 4 و35، يعني 39 على كام؟ على 10. يعني العدد ده، طب 9 وواحد يقول لي الله 39 على 10. طب دي نقدر نجيبها. ال 39 على 10 دي عبارة عن كام؟ عبارة عن التلاتة وكام؟ و9 على كام؟ على 10. تمام؟ ليه؟ 3 في 10 ب30، والباقي هنا 9 على 10. يعني الجزء ده اللي بيتحدد بالاصفر بيساوي الجزء اللي متحدد بالاصفر ده. تمام؟ طب هتلاحظ ان مش في هنا عدد صحيح 3 وفي هنا دي 13. طب ما تجمعهم مع بعض، يبقى ال3 وال13 كام؟ 16. والكسر بتاعك كام؟ 9 على كام؟ على 10. بس كده يعني. طيب نشوف بعد كده الطرح الأعداد الكسرية. لو جينا نشوف المسألة اللي أمامنا هنا، 5 وثلث ناقص 4 ونصف. طب بنفس الفكرة اللي فاتت في الجمع، هل ممكن إن احنا نطبقها هنا؟ عادي جدا. يعني أنت هتبتدي الآن تطرح ال5 ناقص ال4 كام؟ 1. وهنا لأن طرح فناقص بقى، خلي بالك. ناقص كام؟ الثلث أهو. ناقص كام؟ النص أهو. مفيش أي مشكلة. بتساوي. في طبعا طريقة تانية ان احنا كنا نرفع الكسر نخليها صورة كسرية، وهنا صورة كسرية عادي جدا. انا ممكن احلها لك بالطريقة التانية، بس هنمشي بالطريقة دي اللي فاتت ونشرح لك بالطريقة التانية دي، يعني مفيش اي مشكلة. طيب هنا الواحد اهو كما هو. تمام. ناقص، احنا بقى هنتعامل على الجزء ده اهو، ده كده كأنه مسألة طرح كسور اهي عادية خالص. اطرحها بالفكرة بتاعتك اللي انت بتطرحها. المقام هنا نعمل ايه؟ 2 في 3 ب6 اهو، يبقى هنا تحت 6. في مشكلة؟ مفيش مشكلة. طيب
وتحت بنعمل ايه بقى؟ ضربنا الاتنين في التلاتة بستة، بقى المقام الجديد ده. طب لو جينا نمشي بقى خلي بالك التلاتة دي نضربها في واحد، ادي ثلاثة اهي، ناقص اتنين في واحد اتنين، دي بتساوي كام؟ الواحد كما هو اهو، ناقص كام؟ خلي بالك تلاتة ناقص اتنين واحد، وتحت كام؟ ستة. يعني واحد ناقص سدس. طب دي بتساوي كام؟ ما تخلي الواحد ده يبقى ستة على ستة، ستة على ستة بتدي واحد، ناقص السدس اهو، بتساوي هنا الستة ناقص واحد كام؟ طبعا ده واحد، يبقى بتساوي خمسة. يعني الناتج كله هيطلع كام؟ خمس ايه؟ اسداس. طب واحد يقول لي لا انا عايز بقى ايه، لو انا مش عايز امشي بالطريقه دي، عايز امشي بطريقه تانية، ان انا ارفع الكسر. وكانت تنفع ارفع الكسر في الجامع برضو عادي جدا. ازاي ارفع الكسر؟ يعني دي طريقه تانية اهي خالص. المقام بتكتبه زي ما هو، مفيش اي مشكله. بتعمل ايه؟ بتضرب الخمسة دي، بتضربها في التلاتة، دي ضرب. خمسة في تلاتة بكام؟ بخمستاشر. الخمستاشر تطلع تجمع معاها الواحد دي، يعني خمستاشر وواحد كام؟ ستاشر. فهمت الفكرة؟ تلاتة في خمسة بخمستاشر، واحد ستاشر، تمام. ناقص اهي، المقام هنا اتنين، أربعة في اتنين بتمانية، وواحد تسعة. طيب دي بتساوي كام؟ ها، هتعمل ايه بقى؟ المقامات اللي تحت خلي بالك، تضرب الاتنين في تلاتة بكام؟ بستة. تمام. طب واحد يقول لي انا مش عايز اعملها في خطوه واحده، عايز اعملها برضو في خطوه تانية، اخلي دي الوحيده ودي الوحيده عادي خالص، خلي دي كمان ستة. طيب هنا التلاتة دي وصلت لستة ازاي؟ اتضربت في كام؟ في اتنين، يبقى تطلع تضرب ال 16 دي في اتنين. 16 في اتنين بكام؟ باتنين وتلاتين. ممتاز. طب الاتنين وصلت للستة، ضربها في كام؟ ضربها في تلاتة. اطلع اضرب دي في تلاتة، تلاتة في تسعة بسبعة وعشرين. هيبقى المقام اللي تحت كام؟ ستة. وطرح لي 32 ناقص ال27، يطلع الناتج كام؟ خمسة. اهي طلعت اهي، نفس المسألة عادي. الطرق متعددة، والحل ان انت المهم ان احنا نوصل للحل بطريقة سهلة. طب تعال نشوف الضرب، الكسور، الأعداد الكسرية والقسم. طيب هنا أنا عايز أضرب أربعة وتلتين في اتنين وخمسة على تلاتة. طبعا هنا لازم إن أنا أعمل إيه؟ أرفع الكسر على طول كده عشان تخليها صورة كسرية. المقام بتنزله كما هو أهو التلاتة. بتضرب التلاتة في أربعة باتناشر، اتناشر ومعاك، يعني أنت بتعمل عملية ضرب دي أهي، ضرب هنا بيكون ضرب، وبعد كده اللي يطلع بيطلع لك عدد، بتعمل عملية ايه؟ جمع معاه عشان تكتب البسط، تجمعه مع البسط اللي هنا. يعني 3 في 4 ب 12، 12 و2 يبقى 14 اهي. في نفس الشيء هنعمله هنا، ادي 3 كما هي، نضرب 2 في 3 6، 6 و5 يبقى كام؟ 11. طيب بتشوف كده في اختصار في المسألة؟ مفيش اختصار. تعمل ايه؟ تضرب بسط في بسط ومقام في مقام، طالما مفيش اختصار. لو كان في معايا اختصار يبقى كنت هختصر، مفيش اي مشكلة. طب 11 في 14، درسنا الضرب قبل كده، مهارة الضرب في 11 على طول. هنا ال 14 تكتبهم متفرقين زي ما هم اهم، وفي النص تجمع الأربعة والواحد كام؟ خمسة، يعني 154. وتلاتة في تلاتة تحت بكام؟ بتسعة. طيب عايز تبسط لأبسط صورة؟ عادي جدا، تقسم العدد ده على التسعة، هيكون الناتج 17 وواحد على التسعة. تبسط لأبسط صورة. جت منين؟ ال15 على التسعة فيها الواحد والباقي ستة، الباقي كام؟ ستة. يبقى هنا الستة دي اللي تبقى مع الأربعة يبقى 64، 64 على التسعة فيها السبعة ب63، والباقي واحد على ايه؟ التسعة. ده الاختصار. طب نشوف ضرب الأعداد الكسرية، قسمة الأعداد الكسرية. طيب نشوف قسمة الأعداد الكسرية. عندنا هنا الخمسة ونصف على ثلاثة وخمس. ازاي ان احنا نتعامل مع المسألة دي؟ لازم بنرفع الكسر هنا زي ما اتفقنا، وفهمنا الطريقة بتترفع الكسر ازاي. هنا بيبقى المقام زي ما هو، ونضرب 2 في 5 ب10، وواحد 11. وهنا نعمل علامة القسمة كما هي، لان احنا لسه ما رفعناش الكسر. المقام هنا 5، و3 في 5 15، وواحد 16. طب بعد كده بعمل ايه؟ بنزل الكسر زي ما هو، ال11 على الاتنين او الكسر، وبعد كده علامة القسمة نقلبها لعلامة ايه؟ ضرب. وطالما قلبت علامة القسمة لضرب يبقى الكسر التالي للعلامة على طول مباشرة بتقلبه، البسط يطلع فوق والمقام ينزل تحت. يعني الخمسة تبقى فوق وال16 تبقى موجودة تحت. بتشوف في اختصارات موجودة معانا؟ مفيش اختصارات. نعمل ايه؟ نضرب البسط في البسط. لو كان في اختصار بتختصر، في بعض المسائل طبعا بيكون فيها اختصارات، هنا بنختصر.
هنا لكن في هذه النوعية ما فيش فيها اختصار، هنا نضرب على طول بسط في بسط، 5 في 11 55، وهنا الاتنين في ال16 ب32، يعني المسألة طلعت في الآخر 55 على 32. أتمنى إن أنتم تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة، رجاء مشاركة الفيديو وتعمل فائدة على الجميع. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.